وكمان يعني صار لك فترة قصيرة عم تاخد كتير جوائز، فخبرني هيك شو بتحب تقول لجمهورك؟ يعني هن بيعرفوا كتير منيح، ومثل ما دائما بقول لهم انه انا ممنون انه هن هون، لانه بيعرفوا انه بدونهم انا ما كنت هون اصلا. وبيعرفوا انه انا بحب اي شيء بحكي بصيغة الجماعة، نحن عملنا، نحن اخذنا، ونحن سوينا، لانه انا بعتبرهم انه نحن واحد، وبدونهم ما كان صار اي شيء من اللي انا عم عيشه بهذا الوقت القصير. فحب وحنان حمادات. هيديك السنة ربحت 4 جوائز مع بيلبورد، كان عندك 13 ترشيح. هالسنة كم جايزة عبالك تربح؟ دائما الطموح عم يكبر. كل ما احكي شيء كثير مبالغ فيه، دائما الطموح عم يكبر، بس الحمد لله اليوم انا على جميع الاصعدة الموسيقية والشخصية اخذ منحى تصاعدي، فيا رب نكون اليوم مستمرين على ال number 1 اكثر. نحن قدرنا نحصد ال number 1، بس هالمرة بدنا نحقق الاستمرارية على ال number 1 هاي السنة، وإن شاء الله حنعملها معكم، ما بخاف عليكم أنا. إن شاء الله. بدي أقول لك مرة تانية ألف ألف مبروك. وبيلبورد ميرسي لكم أنتم لأنكم رافقتوني من بداياتي ومن أول طموح ومن أول حلم بإني أتصدر الأول بأي شيء، ودائما كنت عم خبركم خططي إعلاميا، فميرسي لأنه موصلين معي لهون وعم بتشاركوني هذا النجاح. حب وحنان.